مشاهدي قناة النهار، صحة شريبتكم ومرحبا بكم في عدد جديد من حصة ما تضحكش. إذا قانون اللعبة لنهار اليوم راح يكون: حبيبي، المطلوب منك انك تحكي لنا حكايه، هذه الحكاية تكون ما تضحكش. ما تضحكش الاولى عندك 2000 دينار، ما تضحكش ال deuxième عندك 4000 دينار، ما تضحكش ال troisième عندك 6000 دينار. كون يضحك واحد فيهم راح تخسري كل المبلغ. Des blagues انا خيرهم. ما يضحكوش. D'accord. موافق؟ موافق، OK. Des blagues. يقول لك قريبا في المدرسة الاستاذ يسقسي تلاميذ، يقول لهم راكم فاهمين؟ يقولوا له نعم. يقولوا لهم علاش راكم ساكتين؟ يقولوا انت المعلم، احنا منك نتعلم. C'est bon, c'est une blague. Merci madame، يعطيك الصحه. كان كاين واحد l'éléphant عرض كاع شو اسمهم les animaux تاع الغابة غير النمله. كي جات عنده النملة قاعدة تصوني وتطبطب تحت الباب، قال لها علاه ما جوزتيش؟ قالت له عندي la coiffe. هادي blague. ديالي عندي. سمحي لي mais vraiment تعيب. ربح معنا الاخ 2000 دينار، مازال زوج مشاركين وتربح معنا 6000 دينار. نشوفوا واحد اخر نسقسوه. Des blagues. يقول لك قريبا في المدرسة الاستاذ يسقسي les élèves، يقول لهم est-ce que راكم فاهمين؟ يقولوا له نعم. يقولوا علاش راكم ساكتين؟ يقولوا انت المعلم، احنا منك نتعلم. عاش حاجة تضحك. قال لك كان بكري واحد تمسح كان حايب يتزوج، قال لك ما لقاولوش une femme، شراو له poupon. Poupon. قال لك جاز عند الاول، جاز عند deuxième، عند troisième، قال لك ما جابش دراري، راح عند gynécologue قال لها مرتي عاقره. منك صح؟ هذه حكاية هذه. شكرا لك، ربحتي معنا 4000 دينار، مازال لك واحد برك تربح معنا 6000 دينار. Des blagues. السلام عليكم. دوك. وش رايك؟ الخبز بالزيتون ولا صافي؟ سامحنا. صافي. دوك نعاود لك صافي. وش رايك؟ مرحبا. لاباس؟ لاباس. الحمد لله. الاخت برك راح تحكي لك حكايه، راح نشوفوا ردة الفعل ديالك. حكاية blague ولا حكاية؟ من زوج. تسمع نكته؟ اه. Ça fait plaisir. قال لك كاين واحد l'éléphant عرض كاع les animaux تاع الغابة غير النمله. هاي ولات النملة. كانت زعفانه قاعدة تصوني وتطبطب في الباب، قال لها علاه ما جوزتيش من تحت الباب؟ قالت له خافت la coiffe تاعي تكسر. هيا واش خافت؟ تتبدل. يقول لك قريبا في المدرسة الاستاذ يسقسي les élèves est-ce que راكم فاهمين؟ يقولوا له نعم. يقولوا له علاش راكم ساكتين؟ يقولوا له انت المعلم، احنا منك نتعلم. انت معلم. عندي سمانه ما ضحكت غير اليوم. Des blagues. Le concept هذا c'est que نقلبوه، c'est que انت تحكي حكاية الاخت هذه، كون ما تضحكش هي راح تربح معنا انت 6000 دينار. ايه فيها ربحه. نعم. دراهم ما على باليش، سمحي لي كنعرف. هو يحكي لك. OK. كون انت تضحك ما يدي والو، كون ما تضحكش راح يربح معنا هو 6000 دينار. اسمح لي بدقيقة برك. انا جاي. ما تضحكيش، نربح 6000 دينار. والله راني مشومر، نعطيك 3000، والله غير نعطيك 3000، d'accord؟ Des blagues. قال لك واحد كان يجري تلاقى بصحابة، قالوا له واش راك مع ال footing؟ قال لهم لا لا راني وحدي. اسمح لي، c'est pas une blague. زوج دجاجات كانوا رايحين الحمام، وحده راحت وحده ما راحتش. Sérieux، كنت حاب نشدها بصح وجوج، وحده راحت وحده ما راحتش. بصح هذه حكاية تضحك، هذه blague خلفها بصح يموت عسكر، اسمح لي. Des blagues. ضحكاتك. عندك شحال نعطيك؟ 100000. شوف انت يا Mille يكفوك mille ها؟ ميرسي. ماشي على هذيك، راني مزير والله راني مزير. J'ai une fille و الله يسلمك، في عمرها 3 ans وتوحشتها، ça fait 6 mois ما شفتهاش. باش نبع لا لا والله غير تعيشي. لا. ما والله غير ديري النية، والله غير ديري النية. اخي ندير نية. ديري النية والله غير ديري. والله j'ai une fille، الله يسلمك. Carrément. تعيشي بارك الله فيك، والله غير j'ai les larmes aux yeux كاع والله. معليش معليش. Non du tout. الحمد لله. تعيشي. الله يبارك. عايشه في كندا؟ ما فهمتش. ان شاء الله. ان شاء الله والله ان شاء الله، ان شاء الله مكتوبك في كندا. خلاص احسبيهم لي، احسبيهم لي les 6000 دينار، احسبيهم لي. كاين 6000 دينار. شاك قيلا شاك تاع النهار TV. يا ربي يكون مسلمين دينا. قبلي عليها، وريها لهم، وريها لهم. واش تقولي لهم في رمضان؟ صحتكم، صحة رمضانكم. وصحة فطوركم. صحة فطوركم.